السلام عليكم خوتي خواتاتي، toujours راكم من محل اثاث ثقة. اثاث ثقة toujours في الخدمة. بعد ما درنا لكم ال chambre gold اللي طلبية تاعها ما حبسوش، والحمد لله ربي وفقنا كيما حبوا صحاب ال page تاعنا، حنا وفينا لهم بالعهد تاعنا واثاث ثقة بمعنى كلمة. اليوم جبنا لكم chambre واحدة اخرى سميناها باربيس. هذه ال chambre la garde-robe تاعها فيها من فوق لهنايا 2 mètres 40، من ال côté لل côté فيها 2 mètres 25، ودرنا لها trois portes. بسم الله نبداو بالباب الاولى. هاي ليك الباب الاولى، درنا لها اربعة les étagères، اربعة les étagères فيها خمس طبقات. نعاودو نقولو la garde-robe تاعها، la garde-robe تاعها bien finie bien propre. وطلبيه تاعكم خاوتنا زدنا لكم هنا ال tiroir. حنا نتبعوا المشاهد تاعنا واش يقول، نوفيو له بالطلب تاعو. ومن troisième porte كذا ومثله، فيها اربع les étagères، واحدة زوج ثلاثة أربعة خمسة، تولي خمس طبقات. خاوتي خواتاتي، toujours أثاث ثقة عودتكم بال chambre اللي فيها deux visages. قاعدين نشوفوها بهذا ال visage وقاعدين نبدلو لها ال visage deuxième. قاعدين visage deuxième تشوفوها هكذايا، و la finition تاعها تحسبها bois hêtre. خاوتي خواتاتي، نقول لكم حاجة، تدخلوا القليعه وما تجيش عند اثاث ثقة كشغل ما شفت والو هنا في القليعه. وماذا بكم toujours حنايا رانا في الخدمة تاعكم. نعاودو نقولوا البونك تاعها، البونك تاعها خدمناه 1 mètre 60 على 1 mètre 90. هذا ال banc modifié ناه، دوكا نخدمو skaï. skaï هذايا بال lingette يتمسح، l'encadrement تاعو كاع bois rouge، وهنايا يخرج capitonné les quatre côtés ب skaï. حاجة fort. نعاودو نولو table de nuit تاعها، درنا لها tiroir كبير بالرايه تاع الترك، la finition قاعة زجاجيه. نعاودو نزيدو نقول خاوتي la coiffeuse تاعها modifié ناها. La coiffeuse تاعها درنا لها trois tiroirs، واحد زوج ثلاثة. وهنايا في la coiffeuse درنا لها deux tiroirs صغار pour maquillage، هادو deux tiroirs صغار. و la finition خاوتي هاي ليكم. خاوتي خواتاتي، الطلبيه تاعكم اللي قلتوها لنا حنا وفينا بالعهد تاعنا وخدمنا لكم كيما حبيتو نتوما. درنا لكم ال chambre ب 10 و500، وزدنا لكم parc. هذا ال parc فيه matelas détente، ال sommier coffré، porte-manteau، زوج مخايد ومسند. نتحداكم تلقاو هذا ال parc بهذا السومه عند اثاث ثقة. درناه لكم 3 ملايين برك. Sommier coffré وال matelas و porte-manteau وزوج مخايط ومسند وبوف تاع ريش و manteau coffré. وحنا واش نقول لكم، تابعونا في الصفحة في اليوتيوب وكثرونا les j'aime، واثاث ثقة راهي في الخدمة. سلام.